انا باش نشوف ولد بلادي ساكن في مدينه صغيره وواصل واحد المستوى كبيره، راه ما سهلاش. واحد القضيه خويا العربي نور كاين شي وجه يعيدك، علاش راك في القلب وتحياتي لك، علاش مستوى كبيره تبارك الله باش تكون ساكن في مدينه صغيره وواصل. الحمد لله هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى، تحياتي باش نشوف العربي. انا عيب باترول كنشوف العربي انا واصل واحد المستوى تبارك الله، شرف ليا يكون ولد بلادي. ديديكاس لك اخويا العربي، ديديكاس الاصدقاء ديالك، وتحياتي لك وراك مرضي وربي يسهل عليك ان شاء الله. نتمنى لك السعاده وكنتمنى لك مستقبل زاهر ان شاء الله مع الوالدين ديالك، وراك مرضي وتحياتي لك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، اخوتي المغاربه داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، تحياتي اخوتي المغاربه، كنشكركم على الدعم ديالكم، تحياتي لكم، الله يجازيكم بخير. خوتي المغاربه اليوم غادي نهضروا في واحد الفيديو جديد ان شاء الله على خويا العربي الباترون. تحياتي خويا العربي، تحياتي لك من عند خوك نور الدين الشينوي. خصك تعرفوا اخوتي مدينه سيدي حي الغرب، خصكم تعرفوا العربي الباترون. هاد الدري هذا باش وصل لهذيك المستوى وساكن في مدينه صغيره راه ما ساهلاش. انسان كتشوف انسان واصل، كتشوف دري شباب دري صغير واصل واحد المستوى وساكن في مدينه صغيره واصل. هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. الدري العربي ان باترون، اول حاجه بعدا باش عز عليا، بعدا انا باش عز عليا، باش عز عليا. اول حاجه مرضي الوالدين، ثاني حاجه دري نقي، دري متواضع، دري متواضع ودري اخلاق في المظهر ديالو، دري ربي يعطي واحد النور. علاش مرضي الوالدين؟ كتمنى على الوالدين ديالو هاد الدري يرضيو عليه، باش تشوف دري شاب دري قصير واصل هاد المستوى هادي راه ما ساهلاش، وساكن في مدينه صغيره واصل واحد المستوى كبير في اليوتيوبر. تحياتي لك اخويا العربي اي باترون، تحياتي لخويا مع خوك نور الدين الشينوي، وراك عزيز عليا. شوف غنمشي نقول واحد القضية، علاش عزيز عليا؟ حقاش مرضي الوالدين، ماسيني عزيز عليا حقاش حتى مرضي الوالدين. أنا كنأيدك وكنشجعك، أنت كتسمى القدوة ديال البلاد، باش شوف بحال هاد الشباب هادو خصنا نزيدو من قدام أصاحبي، بحال هاد الشباب هادو خصكم تعرفو عربي الباترون. دري باقي الشباب خصكم تشوفو الشباب أخرين كين دايرين، كيعدو الحشيش ومساحيط الوالدين، راه الدري هذا راه هو اللي خصكم تزيدو من قدام وتدعمو. علاش؟ إنسان مرضي الوالدين تفكر في المستقبل ديالو. شوف تبارك الله انسان اصاحبي واصل، انسان واصل تبارك الله، انسان واصل والتواضع والاخلاق، والله يعمرها دار. تحياتي لك ولاد سيدي حي الغرب، تأيدوك خاص ولاد سيدي حي الغرب خاصهم يحترموك، خاصكم خاص سيدي حي الغرب خاصهم يديروا القدوه ديالهم لحقاش. علاش؟ انسان باش تشوفو ساكن في مدينه صغيره، مدينة صغيرة عباد الله، ساكن في مدينة صغيرة واصل واحد المستوى كبير في اليوتيوبر تبارك الله، هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. كنتمنى الوالدين ديالك إن شاء الله راضيين عليك، لحقاش. علاش؟ إنسان نقي، إنسان متواضع، إنسان مخلق، إنسان تبارك الله قاري، واحد المستوى كبير. أنا كنعطيك التحية خويا العربي إن باترون، من عند خوك نور الدين الشينوي، والله يسهل عليك. وكنتمنى لك ان شاء الله مستقبل زاهر. علاش؟ دري نقي، دري طيب. علاش الدري هذا؟ علاش الدري عربي ان باترون؟ علاش؟ علاش دري علاش ربي نصرو؟ علاش ربي ناصرو؟ علاش؟ لحقاش انسان نقي مرضي الوالدين، وتفكر في راسو وتفكر في والديه. الدري هذا تفكر في المستقبل ديالو وتفكر في مستقبل الوالدين، وربي ناصرو، هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. والله يسهل عليك اخويا العربي مع عند خوك نور الدين الشينوي. انا كنتمنى لك مستقبل زاهر مدينه سيدي حي الغرب. خاصكم تعرفوا العربي اي باترون، هاد الدري تبارك الله راه مستوى عاليه كبيره اصاحبي، مستوى عاليه كبيره تبارك الله، ماشي زعما تنقول هضره ديال القلب. تحياتي لك من عند خوك نور الدين الشينوي، انا كنعطيك تحيه والف تحيه. اللي كنشوف انا انسان ساكن في مدينه صغيره وتبارك الله واصل واحد المستوى كبير، راه ما ساهلاش الشريف. انسان انسان ساكن في مدينه صغيره وواصل واحد المستوى كبير راه ما ساهلاش،
العربي اي باترول. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، وكنأيدك كنأيدك وتنشجعك انايا وحنا معاك. كنتمنى لك ان شاء الله مسيره موفقه، كنتمنى لك ان شاء الله تكون احسن احسن دري من الشباب. الدري هذا وقدر انا شرف لي يكون ولد بلادي. الدري هذا، الدري هذا عربي اي باترول شرف لي يكون ولد بلادي، نربي المثل انا الدري ولد بلادي، كنفتخر به. علاش دري واصل؟ باش تكون ساكن في مدينه صغيره وتكون واصل راه ما ساهلاش. انا شرف لي يكون ولد بلادي الدري هذا، شرف لي البلاد، الدري شرف لي مدينه سيدي حي الغرب. باش تشوف دري كيهضر مع ما المستوى طالع بزاف وساكن مدينة قصيرة راه ما ساهلاش. انا خويا كنفتخر بك، كنفتخر بك، كاين الله سبحانه وتعالى، كنفتخر بك. علاش؟ شرفتي لي المدينة ديالي اللي هي مدينة سيدي حي الغرب، شرف لينا كبير وتبارك الله عليك. كنتمنى لك مستقبل زاهر ان شاء الله في الحياة ديالك، كنتمنى لك اخويا مسيرة موفقة، وكمل اخويا وحنا معاك، والله يسهل عليك ووالديك. الحمد لله راك مرضي الوالدين، وتحياتي للوالدين، تحياتي لهم، تحياتي تحياتي للوالدين. وتبارك الله عليك اخويا العربي، وراك عزيز على نور الدين الشينوي، راك انت كتسمى القدوة ديال البلاد تبارك الله. باش هو انسان تهضر معاه محتوى عالي بزاف وساكن في مدينة قصيرة راه ما ساهلاش، والحمد لله هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. كاين انسان، كاين شي شباب، كاين شي شباب شرف لي يكونوا ولاد البلاد ديالنا بحال العربي اي باترول، هذا شرف لي انا يكون ولد بلادي، شرف لي كبير. وتبارك الله عليك اخويا، وتحياتي لك من عند خوك نور الدين الشينوي، وتحياتي خوتي المغاربه كاملين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وتحياتي الاصدقاء، وتحياتي الشباب ديال مدينه سيدي حي الغرب اللي هما بحال العربي اي باترول، تحياتي لهم. كنتمنى لهم مستقبل زاهر، وكنتمنى لهم مسيره موفقه، وكاع الدراري الشباب النقيين اللي تيقراو، وتحياتي لكم كاملين مع خوكم نور الدين الشينوي. ونور الدين الشينوي تيأيد بحال هاد الشباب هادو، هاد الشباب حسن ليا الشرف يكونوا ولاد البلاد، حسن ليا الشرف يكونوا ولاد بلادي الدراري هادو. وتحياتي الخوت، ومرحبا وألف مرحبا، وحنا خوت وكنبغيو البلاد غير الخير، ومرحبا وألف مرحبا. وتحياتي خويا العربي، خويا العربي راك عزيز، ديديكاس ليك، أصدقاء ديالك ديديكاس ليك أخويا، ومرحبا مع عند خوك نور الدين الشينوي.